لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. في هذه الآية الكريمة يا دكتور فاضل أن الله سبحانه وتعالى قال الأخسرون وليس الخاسرون، مع أن ربما تكون الدلالة واحدة. لا، ما اختلف؟ طبعا ما هي؟ الأخسرون هذا تفضيل، يعني أعلى درجات الخسران، هو الذي يخسر نفسه ماذا بقي له. هو الخسارة فيها تفضيل كمان؟ طبعا يعني كمان في الضلال تفضيل؟ تفضيل، بس في تفضيل بحسب في الخسارة، كما أنه يعني اللي يخسر درهم مثل اللي يخسر مليون. لا ما فيها درجات. الدرجة في هذا أو ذاك، في الحسن والسيء. يعني لو قال هم الخاسرون، أي هذا أكثر في خسران، الأخسرون ولا الخاسرون؟ الأخسرون. خلاص الأذن هي الأكثر لأن خسروا أنفسهم. هذا على غرار يقول هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ ليس هنالك أخسر منهم. يا لطيف، هم أخسر ناس. أخسر ناس الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هذا أخسر شيء طبعا. الأخسر، مو فقط أخسر، الأخسر. وهذا أيضا يزيد في الدلالة طبعا، بين أخسر والأخسر. قطعا قطعا. أحسنت. طب في يعني هنا حضرتك قال ربنا تبارك وتعالى لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسر، بأنهم. لكن في النمل مثلا قال وهم في الآخرة هم الأخسرون بدون توكيد بأن، فلما؟ واللمسة البيانية الموجودة، ولماذا هنا مؤكدة وهنا ليست مؤكدة؟ الفرق بينهما هو التوكيد ليس فقط بأن، لكن لا جرم أيضا. ولا جرم تأكيد. لا جرم. لا جرم بمعنى ماذا؟ لا ذنب؟ لا بد تأتي بمعنى ولا محالة، والعرب تستعملها بمعنى القسم أيضا. لا جرم؟ نعم، بمعنى حقا، ولذلك أحيانا يجيبوها بالقسم، تقول لا جرم لآتينك، يعني حقا لآتينك. حقا. نعم، تستعمل التوكيد. نعم، بمعنى حقا وبمعنى ماذا؟ لا بد ولا محالة. لا بد. نعم. ولا محالة. نعم، أيضا تأتي بمعنى القسم عند العرب أحيانا. معنى القسم. فهي إذن توكيدان، ليس فقط توكيد واحد. عجيب. لا جرم وأن، يعني لا جرم وأن. يعني صحيح. طب لما جاءت في النمل بدون لم يؤكد بأن، لماذا؟ هو لو قرأنا الآية في سورة النمل، إن الذين لا يؤمنون بالآخرة نعم زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة، ذكر هذا الخسران للذين لا يؤمنون بالآخرة. تمام. وهكذا نعم. في آية هود ذكر كذبوا على ربهم ويقول أشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. نعم. يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. نعم، هذه أدهى وأمر كله يعني. ذيك حالة من حالات هذه. في هود أكثر. 3 أشياء ثم قال يضاعف لهم العذاب. يعني تلاحظ هناك فقط ذكر لا يؤمنون بالآخرة. صحيح. هنا ذكر الكذب على الرب ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. هذا يضاعف زين كم 4 أضعاف 4 فرق ذيك وحدة، أي التي يعني ينبغي توكيدها في هود. خلاص يعني هذا يعني لابد في هود. نعم. يعني مثل القانون الرياضي، يعني لا يمكن يعني أي واحد عنده أي بصر باللغة لا يمكن أن يساويه، لا يقول إلا هذا. لا يمكن. لكن هل وضع اللغة يا دكتور أو المتحدث باللغة العربية الفصيحة لابد أن يراعي كل هذه الأشياء في ذهنه ساعة الكتابة؟ لا، إذا كان يقصد البلاغة والبيان. أما إذا كان هكذا يقول ما يعني على مجرد الإطار العام لا حرج. أما إذا كان يقصد البلاغة والبيان لابد أن يراعي كل ما تفضل، هذه كذا وتلك كذا وهذا. إذا كان يقصد البلاغة والبيان لابد. إذا الكتابة ببلاغة شيء عسير طبعا. يعني صعب المنال طبعا. يعني ليس عجيب. البلاغة لا تتأتى لكل أحد يعني. طب أنا يعني علمنا أنك تقرض الشعر. في كتابات حضرتك للشعر كنت تنقح وتصحح وتعدل وتبدل وتغير أحيانا هكذا؟ أحيانا يعني. تقف أمام المفردة أحيانا. ما رأيك في أن نتحدث في الشعر الذي تكتبه بعض الشعر؟ ليس بيدي نصوص شعرية أقولها الآن حتى يعني. نعم. أنا أداعبكم فقط يا سيدي.